أم موسى، أهلا وسهلا أم موسى. كراكي لبيب؟ الحمد لله يا أم موسى. أحبك الله وأحب آمين. أحب الله من أحبك إن شاء الله. آمين يا ربي. أولا السلام عليكم الشيخ. مرحبا بكم. الله يحفظكم لينا، اللهم صل على حبيب الآل والصحب. ولا نقول إلا لا حول ولا قوة إلا بالله، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ملء السماوات ملء الأراضين ملء ما فيهما ملء ما بعد، حتى ينصرنا ربي إن شاء الله. آمين. أولا شيخي الفاضل عندي سؤال فهمه لي شيخي الفاضل. حينما تقذف مؤمنة، هل الزوج يكون في الشرع يحل لها ولا عند قذف المحسنات؟ وإذا اعتذر هذا كيف تكون أحوال الزوج والزوجة بعد قذفه لها وبعد قبل الاعتذار وبعد الاعتذار؟ هل مفهوم السؤال سيد الشيخ؟ من الذي قذفها؟ زوجها قذفها أم من؟ نعم، هذه قريبا نعرفها. شيخ مع أم موسى تقول لك زوج قذف زوجته وبعدين اعتذر. سؤالها واضح، هل تحل له؟ نعم، لا إشكال في هذا. هو أولا المفروض أنه لا يستعجل ويقذف زوجته بلا دليل ولا حجة ولا برهان، فهذا مما لا يجوز شرعا. الله عز وجل قال في القرآن: إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. فقذف المحصنات والتسرع في قذف الناس، قذف زوجته مثلا من غير حجة ولا برهان، هذا مما لا يجوز وفيه وعيد شديد. إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا ب4 شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. لا يجوز للإنسان أنه يتكلم في عرض أخيه أو يتكلم في عرض زوجته مثلا أو يتهم هكذا من غير حجة أو برهان. هو بعد ذلك تراجع، والمهم هو إن شاء الله هذا ليس زوجته ليست حرام عليه. هو سأل سؤال: هل زوجته حرام عليه أم لا؟ لكن نقول له الحمد لله زوجتك ما زال العقد قائم بينكما، لكن عليك أن تتوب إلى الله عز وجل وتستغفر الله عز وجل بهذا الكلام. لا يجوز لك أنك تتلفظ بهذا يعني القذف. نعم. وهذا مما لا يجوز ومن كبائر الذنوب.